وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن رأينا التدرج المنهجي والمنطقي لتناول مسألة العقيدة في السياق القرآني والسنة المطهرة وفي عهد الصحابة وفي عهد التابعين لما أثيرت هذه المسائل من النظر العقلي المجرد. هذه المسائل قلنا تشظت إلى مسائل متفرقة، ورأينا مسألة خلق القرآن وهذه الصفة صفة الكلام واتصالها بالذات الإلهية، ولم يقف التساؤل العقلي المجرد عند مسألة الكلام لأنه صفة بين الصفات، وإنما سينتقل إلى مسألة المكانية أو الحيزية. وفي هذا التشظي رأينا أن هنالك شق يواصل مسألة المعتزلة والقدرية وغيرها من الفرق كانت تمثل شقا ضد أهل السنة والجماعة ممن واءموا بين النقل والعقل. لكن لما ستطرح هذه المسائل هنالك مجموعة ستتخلف عن الركب، وهي مسألة أو جماعة أهل الظاهر، إن صح التعبير يطلق عليهم أهل الظاهر، وهم الذين سيتمسكون بظواهر نصوص القرآن والسنة، يتمسكون بالظاهر، وبهذا سيقع الخلاف أو الاختلاف بينهم وبين أهل السنة والجماعة الذين سينظرون إلى المسائل بالرأي. ومن ذلك قلت ظهرت مسألة المكانية، ودائما قلت هذه الأسئلة التي لم تكن تلقى في عهد الصحابة ولا التابعين ستصبح بعد ذلك تلقيها الفرق المخالفة، ولم يلقها المسلمون من أهل السنة والجماعة من باب الطرف الفكري، وإنما فرضت عليهم وخاضوها اضطرارا لا اختيارا. أين يوجد الله؟ هذا السؤال قلنا وأنه لم يطرح سابقا، وكان الانتقال من الجاهلية إلى الإسلام ورفض كل ما كان متعلق بالجاهلية من التجسيم ومن التخيلات المجسمة أو المصورة للذات الإلهية جعلت الصحابة والتابعين في إيمان التسليم الإيمان الكلي بذات الله تعالى وصفاته دون تجزئة أو البحث في ماهيتها وكيفيتها. بذلك قال أهل الظاهر وأن الله في السماء، واستشهدوا لآرائهم بآيات: أآمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم آمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا، سورة الملك. فقالوا بأن القرآن يقول يحدد وأن الله في السماء. سيرد عليهم أهل السنة والجماعة ممن لا يقولون بهذا من أن هذه الآيات وأنها تفيد السيطرة والقدرة ولا تفيد المكانية. سيتواصل هذا الجدل ويتوضح بعد ذلك عند هؤلاء. فقلت إذن ستبقى هذه المدرسة مدرسة الظاهر تنظر بهذا الأمر، وستواصل مدرسة أهل السنة والجماعة البيان العقلي لمسألة المكانية. فقالوا إن قلنا بالمكانية
فيعني ذلك هو الوقوع في التشبيه، وأن الله يحده مكان معين، ويؤدي إلى الجسمية. وعقيدة الصحابة ومن تبعهم لم تتساءل عن هذا ولم تحدد، مع أنهم قرأوا هذه الآيات. فالله لا يحده الزمان ولا يحده المكان، لأنه خالق الزمان والمكان، ولا يمكن لخالق الزمان والمكان أن يحده زمان ولا مكان يتحيز فيه. وهذه الفوقية ستطرح تبعا لها مسائل أخرى في مسألة العرش وغيرها، ولكن من المتأخرين من يرد ردا علميا على هذه المسألة ندققها. هم الظاهرية لم يقفوا، أهل الظاهر لم يقفوا عندما وقف عنده الصحابة، كانوا لا يجسمون ولا يكيفون ولا يسألون عن هذه المسائل أصلا. كان الإيمان الكلي الإيمان التسليم، ولكن لما طرحت هذه المسائل أدخلت انقساما نسبيا في أهل السنة والجماعة. وحتى أن أحد يقول ما الفوقية، ده كان سابقا في فترات ينظرون إلى الفوقية. نحن نجلس في تونس في مكان معين، الفوق العلو بالنسبة له والفوق هو ما فوق رؤوسهم، لكن الموجودين في الكرة الأرضية مغلوطة، ما هو الفوق فوق منه، والموجودين فيها منه. فإذن الفوق ليس هو الفوق للناس الكل، يختلف، لأن نحن في الكرة الأرضية دايرين بها، فكل واحد عنده الفوق بتاعه، ولذلك لا يمكن أن نتحدد الفوقية بهذا المفهوم ولو بمفهوم العلم. وبذلك قالوا أن تصورهم هم ومن سار في ركبهم، تصورهم للمكانية هو تصور حادث لم يذهب عليه لا الصحابة ولا التابعون، وأن وقوعهم فيه هو ينافي تنزيه الله تعالى ويناقض ذاته سبحانه وتعالى، لأنه يجسمه ويضعه في حيز معين. واستدل المشبهة كما قلنا بقول الله تعالى في سورة الملك أأمنتم من في السماء، ورد عليهم بأن السماء دائما كما قلنا لها مدلولات عدة، وسيريدونها في الآيات الأخرى. فلما قالوا بمسألة المكانية قالوا بالاستواء. ستجلب مسألة المكانية مسألة الاستواء، تجلب بعض هذه المسائل لم تكن مثارة، ولكن ستجلب بعضها مسألة الاستواء في قول الله تعالى الرحمن على العرش استوى. فعند المجسمة من أهل الظاهر الاستواء هو على ما دلت عليه اللفظة في أن الاستواء حسي، وأن الله جالس على كرسي في العالم الآخر على هيئة جلوس الملوك، وهو قياس للشاهد على الغائب، يعني الله مالك الملك ومالك الملوك. ووصف نفسه في كتاب العزيز الرحمن على العرش استوى، فقالوا إن الاستواء حسي وأن الله مستو على عرشه، في حين يرى أهل الرأي من أهل السنة والجماعة وأن الاستواء لا يعني التجسيم، ولا يجوز قياس الشاهد على الغائب وهو الشاهد. ملوك الدنيا لا يجوز قياسهم على الله سبحانه وتعالى، واستواءهم على كراسيهم ليس شبيه استواء الله سبحانه وتعالى على ملكه. وقالوا بأن لا دليل في الآية على أن الاستواء هو الجلوس على العرش، والاستواء والجلوس على العرش يتحدد بجهات، فإذا استوى فتحدد بالجهات، والتحديد يوقع في الحيز، والحيز محال على الله تعالى، لأنه موجود قبل الزمان
وقبل المكان. فاستواء الله لا مثيل له ولا تكييف، واستواء الله على العرش ليس بحادث، لأن الله كان قبل العرش، فالعرش الذي هو محل الاستواء حادث بخلق الله تعالى، ومسألة الحدوث كما أراد الله بالصفة التي أرادها، وليس قديما لانتفاء الشريك، وإرادة الله لا يجري عليها الحدوث. فإذا حتى يخرج من هذه المسألة الحيز ومسألة التجسيم، فنفوا التجسيم على سبحانه وتعالى، والحازية بمسألة الجلوس على الكرسي، وقالوا بأن الدلالة اللفظية لا تدل على أن الله جلس استوى، وسنرى معنى الاستواء الوارد في القرآن. هذا المنهج لم يكن عليه الصحابة، لأن قلنا كانوا يرفضون الخوف الذات والصفات. ولما سئل مالك عن هذه، مالك رحمه الله الإمام مالك عن هذا، قال: الله استوى على العرش بدون كيف ولا تشبيه، وقد قرر مالك ذلك خوف الوقوع في المكانية، فالاستواء صفة لذات الله تعالى، فاستواء العباد فعلا لهم، وما هو فعل لهم فهو صفة من صفاتهم، لأن أفعال العباد حالة بذواتهم لأنها أجسام، وذات الله ليس لها فعل يحل بها لأنها ليست مجسمة، لأن الله تعالى يفعل في غيره، والحلولية محالة في المكان محالة على الله تعالى لأنه يصبح مجسم. هذا ما ذهب إليه الإمام مالك رحمه الله. وقال أحمد بن حنبل في كتابه الرد على الجهمية: إن الله خلق الخلق خارجا عن نفسه ولم يدخل فيه، وباعتبار أن الكرسي خلق الله سبحانه وتعالى فلا يتحيز فيه الله تبارك وتعالى، نفيا لقياس الغائب على الشاهد ونفيا للتجسيم، وهو ما عمل به الحنفية إلى ما قبل ابن تيمية وابن القيم. هذه التأويلات ستتشظى وتكثر لتشمل المسائل الأخرى من خلال قراءة النص القرآني في ما يخيل وأنه متشابه ومتعارض. هذه المسائل ستبدأ تطرح، كل يبحث في القرآن، لأن جميع المرجع هو القرآن وسنة النبي صلى الله عليه وسلم للبحث عن أدلة وحجج ينتصرون بها لمذهبهم، ومن هذا سينطلقون نحو النص القرآني للبحث فيه عن الآيات التي تدعم مذهبهم. وأهل السنة والجماعة يقفون في أرضية موحدة مع بعض الفرق في قول الله سبحانه وتعالى: منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، على قراءة الذين وقفوا عند الله، ومن وقف ولا يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم والوقوف اللازم هناك أضافوا إلى غير ذلك. وبدأ الخلاف كذلك سيتطور من هذه المسألة، وستظهر مسألة التأويل المذموم والتأويل المحمود للنص القرآني. ما هو التأويل المذموم وما هو التأويل المحمود للنص القرآني، أي ما هو التأويل السلبي وما هو التأويل الإيجابي بالنسبة للنصوص القرآني الكريم. فقوله سبحانه وتعالى: على العرش استوى، تقابلها: وسع كرسيه السماوات والأرض. فالكرسي لم يعد متعلقا بالسماء كما قال الظاهرية بأنه المكانية والفوقية، وإنما في الأرض، فالكرسي شمل السماوات والأرض. وكذلك استوى إلى السماء
وهي دخان، فقال لا الأرض، وهي دخان فقال الأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالت آتينا طائعين. فإذا معنى الاستواء ليس هو الجلوس، وقد يدل على القيام ويدل على الفعل. فبذلك نفى أهل الرأي من أهل السنة والجماعة أن يكون معنى الاستواء هو معنى الجلوس على الكرسي. فسواهن، ثم قوله تعالى فسواهن 7 سماوات في سورة البقرة ترون، ثم استوى إلى السماء فقال لها الأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالت أتينا طائعين. فسواهن 7 سماوات. فالدلائل الاستواء، ولكن بين سماء و7 سماوات ما يدل على الإحداث وعدم. إذا كانت السماء الأولى محل استواء فكيف تكون السماوات الأخرى؟ وكيف السماوات محل الاستواء فكيف يقول سبحانه وتعالى وسع كرسيه السماوات والأرض؟ وهذه المسألة التي أثارها أهل الرأي من أهل السنة والجماعة. هذا الاستواء سيتمر الخلاف حوله في قوله تعالى ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ثم قوله تعالى الذي رفع السماء بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. فإذا معنى الاستواء ليس هو القيمومة بالمكان أو الجلوس أو الحلول به والتحديد، لأنه يتحدث عن عباده يقول لما استوى آتيناه حكما وعلما. فإذا معنى الاستواء هذا الذي أنشأ الخلاف بين أهل السنة والجماعة وبين الظاهرية الناظرين بالنص القائلين بمسألة التجسيم. الذي خلق قوله تعالى الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. كذلك الحل المكانية بوجود الله قبل وجود العرش، وهو يخلق العرش ويخلق السماوات. فيثيرون هذه المسألة ردا على اعتباره وهو بالأفق الأعلى ثم تدنى فتدل. فانظر هذا المسألة فذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى إلى آخر الآيات. فكذلك مسألة الاستواء لا تدل في جميع حالاتها على أن الله سبحانه وتعالى حسب رأي أهل السنة والجماعة من القائلين بالرأي على ما ذهب إليه الظاهرية من أن مسألة الاستواء تعني الجلوس. هذه المسألة لنفي الحيزية والمكانية بطبيعتها ستطرح مسائل أخرى لا يقف عندها الرأي عند هذه المسألة، لأن من قال بالحيزية والمكانية والتجسيم سيأخذ من الآيات ما يدل على ذلك وسيرد عليه غيرهم في ذلك. فستطرح مسألة اليد. قل إن الفضل، قال تعالى قل إن الفضل بيد الله، العمران 77. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. سنرى هذا اليد واليدين والأيدي التعدد. فقول الظاهرية باليد سيجرنا إلى مسائل لا تليق بذات الله تبارك وتعالى. يقول لهم أهل الرأي لأنه يا له يد وعدة أيدي وأيدي، هو لو كان إنسان بالشكل هذا يصبح معناه لا يليق بأن يكون بإنسان، فما بالك بالله سبحانه وتعالى. ولذلك هذا مسألة إلى أن اليد لا تدل على اليد، هذا هو مسألة الخلاف تكمن هناك. بل يداه مبسوطتان ينفق كيف شاء. وقوله تعالى إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فلا تفيد التجسيم، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان حاضرا مع صحابته وأصحابه كانوا يبايعونه ويد الله فوق أيديهم. فالدلالة غير التجسيم كما ذهب إليه أهل السنة والجماعة على خلاف ما قال به أهل الظاهر من الناظرين في هذه النصوص.
وقوله تعالى قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. فإذا أن الخير هو شيء غير محسوس، وهو بيد الله سبحانه وتعالى يجريه كيف شاء ومتى شاء. وقوله تعالى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. وقوله سبحانه وتعالى فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وتبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. الأعراف يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. العربية نقول أنا أنت، وإذا كان الزوج نقول نحن، لازم في العربية، وأن الجمع يبدأ من اثنان. إذا كان مخاطبا به نحن بدنا نقول اثنين نقول نحن، ممكن نقول في غير المخاطب يمكن الاثنان نجد لهم الضمير المثنى. بين يدي الله ورسوله. وقوله تعالى قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي كيدا آدم عليه السلام أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون أنعاما. وقوله تعالى يد الله فوق أيديهم. وقوله تعالى والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. فإذن هذا ما طرح مسألة كذلك نفي الجسمية عن الله سبحانه وتعالى، لأن هذه المعاني وهذه الألفاظ لا تفيد بما ذهب إليه الظاهرية في هذا الباب. الصفات كذلك هذه صفة، وصفة السمع والبصر ستطرح مسائل أخرى كذلك. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. لا يمكن أن نتصور للخالق البارئ سبحانه وتعالى وأن تكون له أعين متعددة، فمفهوم العين غير مفهوم قياس الشاهد على الغائب، وهذا لا يذهب إليه أهل السنة لتنزيه ذات الله تعالى عن هذه الأشياء. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. نفس الشيء في دلالة مسألة العين عند أهل الرأي أهل السنة والجماعة. وقوله لنوح عليه السلام واصنع الفلك بأعيننا، هذه الصناعة تجري عن الله سبحانه وتعالى، وبذلك ستتم مفهوم الإرادة واليد والعين بالإرادة والقدرة. ستذهب إلى هذه المفاهيم بغير المفهوم الواردي في الظاهر لللفظ القرآني كما جاء في الكتاب في القرآن الكريم. ثم سيطرحون لهم مسألة لما تطرح الجسم ستطرح له حيز وجوارح. فلينفوا هما نفي الجوارح عليه سبحانه وتعالى ستطرح هذه المسائل تباعا. فتأتي مسألة كذلك السمع. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. الله يسمع فلذلك لله سمع. وقد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله فالله يسمع. فإذن ولا تخافن أني معكم أسمع وأرى. ورود الآيات وردت مرتبطة بالقرآن الكريم آيات السمع عشرات المرات. وهذا السمع لا يمكن قياس الشاهد فيه على الغائب، فبذلك نزله الله سبحانه وتعالى على أن يكون مجسما وأن يكون له سمع كأسماع الناس أو بصر كأبصار الناس، وإنما هي صفة لله سبحانه وتعالى لا يمكن أن نجسمها ولا أن نقيسها بالشاهد. فهذه القراءة التأويلية للآيات المتعارضة هي التي انجرت عنها مسائل أخرى كذلك بعد هذا الردود على مسألة الجسمية. وتعصب الكثيرين أو تشددهم في هذه المسألة سيدخل
هذا الخلاف إلى مدارج السياسة. فالخلاف كان يقتصر على الخاصة وفي حلقات العلم وعند العلماء في حين، وهذا ونؤكد عليه، أن الإيمان عند العامة وإلى يومنا هذا هو إيمان ما كان على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وهو الإيمان الكلي، الإيمان التسليمي. الله سميع بصير، الله سبحانه وتعالى لا يسأل عن الكيفيات وعن الماهيات. وهذا تقريب فيه اليوم أكثر من 90% في العالم الإسلامي هم هكذا، لأن لا تجد أن يذهبوا في السؤال عن هذه الأشياء، وإنما هذه أثيرت كنا اضطرارا في تاريخ المسلمين لا اختيارا، ووجدوا أنفسهم مجبرين للتصدي عليها للرد على القائلين بخلاف ذلك. ولذلك اليوم حتى منا نحن قبل وقت أو في من يكون قريب من الاختصاص لم تلقى في ذهنه هذه التساؤلات. كان يقرأ القرآن ويؤمن بأن الله سميع، أن الله بصير، وسع كرسيه السماوات والأرض، استوى على العرش، لم يكن يسأل عن الكيفية ولا عن الماهية. وهذا هو شأن آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأسلافنا وغالبية المسلمين اليوم. أكثر ما يقارب 99% من المسلمين يؤمنوا بهذا الأمر. وإنما هذا التدقيق إنما هو عند الخاصة فقط، وجاء اضطرارا واختيارا. ونحن اليوم لما نتحدث فيه إنما لا لنعيد إنتاج هذا الخلاف من جديد، وإنما لنقف على أسبابه التاريخية، وربما نشير بعض الإشارات إلى مضاره التي ترتبت عنه لما تلبس بالسياسة. فلما تلبس بالسياسة خاصة في عهد المأمون، لما أصبح معتزلين ويقولوا بالاعتزال، وفتنة الإمام أحمد بن حنبل كلكم تعرفونها، وبدأت هذه المشاكل تتطور بعد ذلك، ورأيناها في كثير من الحقبات التاريخية عند الشيعة والإمامية والإسماعيلية وعند كثير من الفرق والخوارج وغيرهم لما تصبح. ومسألة العقيدة مسألة مرتبطة بالتوجه السياسي، فبذلك تشهر السيوف ويدرج تاريخ المسلمين بالدماء وتكون ما كانت عليه حال المسلمين، في حين أن الأصل فيها لا تدخل في مسائل العقيدة في مسائل السياسة. ولا أدل على ذلك من أن اليوم لما ربطنا العقيدة بالسياسة وأصبحت هذه المسائل الخلافية التي في أصلها لا تثار للعامة ولا تثار في أماكن استقرت على مذهب، سواء على مذهب الظاهر أو على مذهب أهل الرأي أو على شيء. هذه مسائل تجاوزت 1000 سنة ودرسها المسلمون واستقر عليها عملهم عبر تاريخهم، ولا يكفر أحد بأخذها مجمل، بل هو الإيمان الحقيقي. الأم أو الأب أو أي إنسان تسأله يقول لك ربي الله سميع بصير، الله غالب على أمره، الله قدير، الله يكفيه ذلك، وذلك يكفيه إيمانا وإثباتا لإيمانه وإسلامه. فليس مسؤولا أو مطالبا بأن يفهم أو يستوعب مسألة الذات والصفات، لأنه ليس مطالب بها شرعا، مطالب بالإيمان الإجمالي كما آمن به الصحابة من الأدلة العقلية الحسية الموصلة إلى الاقتناع بأن للكون إله واحد لا شريك له، وتكتفي عند هذه المسألة. فلما تثار من جديد تربك المشهد الإسلامي وتعيد أو تكون عملية جذب للمسلمين إلى الوراء، ويصبحون يثيرون مشاكل حول الذات والصفات في كثير من الأحيان. والدارس لمسائل علم الكلام ويسمونه الفقه الأكبر ولغيره أن هذه المسائل لم تثار في الحلقات الخاصة، المناظرات بين العلماء في قصور السلاطين، فكان العلماء يتحاجون حول هذه المسائل ولم تكن مطروحة للعامة. ولذلك تجد عامة المسلمين ساروا على إيمان الصحابة والتابعين ومن تبعهم، ولم تثر في أذهانهم هذه مسائل
الذات والصفات، ومن يحاول إثارتها في العامة على المنابر أو في مسائل أخرى فإنما يريد أن يعيد إلى المسلمين مسائل الفتنة ومسائل الخذلان والرجوع إلى الوراء، عوض أن يتقدموا فيرجعوا إلى البحث في مسائل نظرية هي لا تقدم للمسلمين في عامتهم وفي غالبتهم لا تقدم لهم شيء، لأن هذه مسائل خاصة والعامة يتركون على إمام الصحابة رضوان الله عليهم. وإنما خاض فيها من خاض فيها من أهل السنة والجماعة ونظروا فيها هذا نظر العقل المجرد، إنما كان ذلك اضطرارا ولم يكن اختيارا، ولما تكن لا دواعي لإثارتها فلا تثار في العامة، وإنما يقع اليوم إثارتها بإعادة مسألة أهل الظاهر في مسألة الذات والصفات وتبرم ناس آخرين للرد عليهم، سيعيدوننا إلى أكثر من 1000 سنة أخرى بالتالي وراء لنعيد إثارة هذا المال. ولذلك الدعوة رأي العلماء وأن هذه المسائل لا تثار للعام، مسائل الخلاف وخاصة المسائل العقدية في مسائل الذات والصفات، أنها تكون مسائل للمتخصصين والدارسين في هذا المجال، وإذا استقر أهل بلد على عقيدة وعلى مذهب فلا نثير عليهم ما من شأنه أن يقسم صفوفهم أو أن يربكهم أو أن يعيدهم إلى حرب كلامية وتتلبس بالسياسة فتصبح حربا دموية بعد ذلك. هذه المسائل ستواصل حركة الفكر الإسلامي هذه المسألة وتتلبس بها أشياء أخرى التي ستظهر في مسألة الجزاء والعقاب وعدل الله سبحانه وتعالى، لأن الله عادل في مسألة الجزاء والعقاب وإدخال الجنة وإدخال النار. ثم مسألة التكفير بالذنب، وأهل السنة والجماعة لا يكفرون بالذنب، في حين تأتي فرق أخرى من أهل الظاهر إلى تكفير الناس إلى التكفير بالذنب، في حين أهل السنة والجماعة لا يكفرون